هاد la vidéo داك العرجاوي اللي قالوا قال واخا كيما كان الحال جبنا ليه السروال. كنبغي نقول ليه انت خويا داك العرجاوي، فهمتي؟ حنا كاع خوت في الاسلام. انت مشيتي ودرتي واحد الفيديو ورجعتي، فهمتي، رجعتي الصرف زعما لديك الودادي وكذا ناسيونات، زعما طبيعي، ماشي مشكل. انا كنتحلف عليك دابا وكنقول لك شنو كاين عشيري. غدا ان شاء الله، ماشي غدا، دابا واحد شوية غادي نلوح لك واحد الفيديو غنقلبك به، غادي ندوخك. شحال درتي؟ 100، 100 ومطلع فوق منك هذاك، ماشي 100 كاع، 90 واقيلا. غادي نلوح لك 100 ان شاء الله، غادي نلوح لك 100 من الاخر غادي ندير فوق مني القرعه، ندير القرعة الرطيليه ولا القرعة الدكاليه وغادي نبقى نضرب بها. واخا، يلا موعدنا.